فاطمة يقولون بليلة الزفاف كانت جالسة على متكئ. المتكئ يعني نخلة قاصينها، خلين عليها ليف وقاعد عليها الزهر. واجتمعت نساء المهاجرين والأنصار يجن يشوفن العروس. شوف لما تجيب أنت الآن هذا المنهج وتخليه ويا منهجنا الجاي نستخدمه، تلقى اكو قرب، اكو قرب، مسافة شاسعة بيناتنا. وين هذا الحكي؟ وين احنا جاي نسوي؟ فيراد لنا شوية يعني تمعن بسيرة الزهراء روحي لها الفداء. المهم فجالسة على المتكئ ونساء المهاجرين والأنصار اجن يتجمعن يباركن للزهراء. قل وإذا بفاطمة صلوات الله عليها تنظر إلى المجلس، وقع بصرها على امرأة في آخر المجلس، قاعدة بالأخير. شافتها فاطمة، شافت يعني وضعها قريب، فدققت النظر إليها وإذا بثيابها ممزقة هاي المرأة، وتستر جهة تطلع الجهة الأخرى. زين، تستر جانب يطلع الجانب. فاطمة الزهراء صلوات الله عليها قالت لأم سلمة، أم سلمة قالت بلى سيدتي. قالت لها روحي جيبي ثوبي مال الزفاف. سيدتي بعد وقت، مو هسه ثوب الزفاف بعد. قالت لا روحي جيبي أنا محتاجته. أم سلمة تقول إحنا هذا الثوب 6 أشهر نخيط بهذا الثوب، 6 أشهر حتى كملنا ثوب الزفاف، وكان من الكتان. يقول وجاء بذلك الثوب وكان معطر مثل فاطمة. قامت روحي له الفداء. يقول ما تخرم مشيتها مشية رسول الله، وكانت واضع ذلك الصندوق تحت ردائها حتى وصلت إلى المرأة، أجلست على ركبتيها، أجثت على ركبتيها وهمست بإذن المرأة، قالت لها هذه هدية فاطمة إليك، هاي هدية سيدتي، هذا ثوب مش مال الزفاف. قالت لا عليك يا أخي. رجعت قعدت. أم سلمة الظاهر ما استحملت الموقف، قالت لها سيدتي فاطمة هذا ثوب الزفاف، شلون تنطينه؟ شلون تنطينه يعني باكر شنو تلبسين؟ فاطمة روحي لها الفداء. ايش قالت لها؟ قالت لها أنسيت قول الله تعالى إذ يقول لن تنالوا البر حتى تنفقوا مما تحبون.